وبالنسبة لهاد les offres غادي يكون ان شاء الله اليوم الجمعه. كيف ما كتشوفوا هنا كاينين بيجامات، كاين واحد يعني مقاعد الاستحمام، كاين حتى هادو ديال ال parasol والكراسه ديال البحر كيف ما كتشوفوا. صراحة ان شاء الله نهار الجمعة نجي نصور لكم الجديد. ودابا نشوفوا شنو كاين العروض اللي كاينه يوم الثلاثاء. السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. عواشركم مبروكه. ان شاء الله اليوم غادي ن partager معكم فيديو جديد مباشرة من بيم في اهم المنتوجات اللي جابت اليوم الثلاثاء فيما يخص المواد التجميلية والمواد الغذائية وكذلك مواد التنظيف. فبقاو معايا لاخر الفيديو باش نشوفوا ensemble الاثمنه وكذلك العروض و les promotions اللي دايرة بيم اليوم الثلاثاء. وباش ما نساش، بالنسبة اللي كيشوف القناة لاول مرة فكنتمنى منه يت abonna في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا ديما الجديد، وكذلك partager ها مع الاصدقاء ومع الاحباب باش كلشي يستافد. وما نطولش عليكم، غنبدا اول حاجة بالمواد التجميلية. كيف ما كتشوفوا كاينين هاد les rouges à lèvres ديال Flormar، الثمن ديالهم كيبقى 40 درهم. كاين حتى هاد les fonds de teint، كاين بزاف ديال les références على حساب كل وحده واللون البشرة ديالها، الثمن كيبقى ب 80 درهم. كاين هاد les rouges à lèvres حتى هما 30 درهم، وكاينين هاد les rouges à lèvres ديال Maybelline، الثمن ديالو حتى هو كيبقى ب 40 درهم. كاين اكيد فيهم بزاف ديال les références. كاين حتى هاد ال vernis كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالها كيبقى ب 15 درهم، الثمن ديالو كيبقى ب 50 درهم. كاين هاد النوع وكاين هاد النوع هذا حتى هو، بصراحة فيهم الاشكال بزاف. هذا الثمن ديالو كيبقى ب 30 درهم. كاين حتى هاد le masque وحتى هاد ديال ال gommage ديال اليدين. كاين حتى هاد le diffuseur، الثمن ديالو كيبقى ب 26 درهم. كيف ما كتشوفوا فيه بزاف ديال les arômes، كاين هاد l'arôme وكاين يعني l'arôme الاخرى اللي وريتكم، وكاين حتى هادو حتى همايا، الثمن ديالهم كيبقى ب 40 درهم. وجايبين حتى هاد les shampoings ديال Electrado كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالو كيبقى ب 26 درهم. كاين فيه هاد النوع هذا، وكاين فيه هاد النوع ديال زيت الزيتون، وكاين حتى ديال l'avocat. بالنسبة ليا انا كنستعمل هذا ديال l'avocat والم الشعر ديالي. وكاين حتى هاد الشامبوان ديال les bébés، الثمن ديالو كيبقى ب 20 درهم كيف ما كتشوفوا. اما البنات بالنسبة les bonnets هادوك ديال الساتان اولا ديال tissu ما لقيتهمش صراحة، لقيتهم يعني تباعوا، الثمن ديالهم كيبقى ب 20 درهم. وحتى هذيك la gamme ديال سكالا اللي كت boucler الشعر حتى هي ما لقيتهاش. دابا البنات غادي ندوزو لمواد التنظيف. كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم هاد le produit الغني عن التعريف، الثمن ديالو اللي كيبقى 17 درهم. شكون اللي فينا ما استعملاتوش؟ كاين حتى هذا حتى هو زوين البنات كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالو حتى هو 17 درهم. كاين هاد ال produit ديال مزيل الدهون، صراحة هذا efficace، انا déjà مجرباه، ننصح اي وحده يعني باقا ما استعملاتوش تجربو. الثمن ديالو كيبقى ب 19 ب 18 درهم عفوا. كاين فيه هاد الشكل وكاين هاد الازرق، انا بالنسبة ليا استعملت le gris. كاين هاد المعطر ديال يعني المعطر الجو، كاين فيه تا هو deux arômes، كاين ديال الورد وكاين ديال الخزامه كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالو كيبقى ب 10 دراهم. وصراحة فرحت فاش لقيت هاد le serre-coton، صراحة شحال وانا كنقلب عليهم، كنت déjà واخداه من درب عمر شحال هادي تقريبا شي 4 سنين بحال هكاك، ما فاش عاودت رجعت عند السيد لقيته ما جابوش. وفرحت صراحة فاش لقيته هنا في بيم، الثمن ديالو كيبقى ب 8 دراهم. كاين بزاف ديال الاشكال، كاين حتى هادو حتى همايا، الثمن هادو دايرين ليهم 11 درهم او تقريبا 12 درهم كيف ما كتشوفوا، فيهم الالوان بزاف. اما بالنسبة اللي كتستعمل تيد la machine ديالها كيف ما كتشوفوا، كاين هاد الباكيه فيها 4 كيلو ونص، الثمن ديالها 115 درهم. جايبين معاها اولا دايرين معاها مرافقينها عفوا بهذاك ال liquide اللي يعني معطر الملابس كيف ما كتشوفوا. انا بالنسبة ليا ما كنستعملش تيد نهائيا في la machine، كندير غير ال liquide. كاين حتى هاد السانيكروا مع هاد زعما اللي كيغسلوا به الماعن، الثمن ديالو دايرين ليه 19 درهم كيف ما كتشوفوا. دابا غندوزو المواد ديال المواد الغذائية. بغيت نشارك معكم هاد ال pistache كيف ما كتشوفوا، كاينه هذه ديال يعني الفواكه الجافه مخلطه، فيها صراحة multivitamines والثمن ديالها كيبقى 30 درهم. كاينه هادو بالنسبة للفواكه الجافه les grillés، الثمن ديالهم كيبقى ب 20 درهم. كاين حتى هادو البنات الثمن ديالهم كيبقى ب 33 درهم تقريبا كيف ما كتشوفوا. وكاينين هادو ديال l'acajou الثمن ديالو كيبقى ب 19 درهم. وهادو ب les amandes grillées الثمن ديالهم اولا عفوا salées كيبقى ب 18 درهم. وكاين البنات حتى هاد la boîte كيف ما كتشوفوا فيها يعني الفول كيبقى الثمن ديالهم 24 درهم. وكاين حتى هادي فيها الفول السوداني نكهات مختلفة، نكهة الشواء، نكهة البصل، الثمن ديالها كيبقى حتى هي ب 29 درهم. وكاين حتى هاد الياغوت البنات بنكهات مختلفة، كاينه ديال الفرامبواز، ديال l'orange، ديال fraise، ديال يعني fruits mix عفوا، الثمن ديالهم كيبقى ب 6 دراهم. كاين حتى هاد le fromage râpé الثمن ديالو كيبقى ب 15 درهم. وكاين حتى هاد الكبيرة هادي صراحة ما عقلتش هنايا على الثمن، كنظن واقيلا ما صورتوش. كاين هاد الياغوت كيف ما كتشوفوا الثمن ديالو كيبقى ب 20 درهم. وكاين حتى هذا بالنسبة اللي فيه يعني فيه les protéines الثمن ديالو كيبقى ب 13 درهم. كاين ديال حتى ديال الشوكولاتة حتى هوايا، يعني كل واحد والذوق ديالو ثاني. وصراحة كاين حتى هاد le dessert يعني mixte ديال اكتيفيا الثمن ديالو كيبقى ب 11 درهم. وحتى هاد الياغوت صراحة هذا راه كبير فيه بزاف ديال يعني النكهات، كل واحد كيف ما كنقول والذوق ديالو. وبغيت نشارك معكم حتى هاد les sauces كيف ما كتشوفوا، هادي la sauce صراحة حارة الثمن ديالها كيبقى ب 6 دراهم. كاينه حتى ديال la sauce soja كيف ما كتشوفوا الثمن ديالها كيبقى ب 8 دراهم. وكاينين حتى هادو صراحة كاين بزاف ديال الاشكال والانواع. كاينه حتى هادي البنات الثمن ديالها كيبقى ب 15 درهم. واخيرا كاينه هذه حتى هي الثمن ديالها كتبقى ب 10 دراهم كيف ما كتشوفوا. كاين حتى هاد بيشاميل اولا la sauce béchamel الثمن ديالها كتبقى ب 6 دراهم. وبغيت نشارك معكم حتى هاد le jus ديال le citron، صراحة déjà انايا مجرباه زوين المذاق ديالو، الثمن ديالو عفوا كيبقى ب 6 دراهم. وشكون اللي ما كيعجبوش هاد العصير؟ صراحة انا كيحمقني ديما كناخذو، الثمن ديالو كيبقى ب 8 دراهم.